صباح الخير الاخوان والاخوات ديالي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وناشطين مع راسكم، والحمد لله هذا النهار هذا فقنا بخير وعلى خير وال moral مزيان كما كل نهار. ال moral الحمد لله ديما مزيان الحمد لله. واللي معصب وما ضحكش ما ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي يعجبو. المهم اخوتي، اليوم بغيت نعاود لكم على واحد، تفكرت واحد اللي قلتي بعض الخطرات تجيك ماشي trauma، تجيك بعض الخطرات بحال تتفكر شي حاجه. مشيت ديك النهار لل pool وتفكرت كان طرات لي واحد l'accident ملي كنت صغير. المهم ماشي accident accident، كنت غادي نغرق في المول الكبير. راك عارف حنا الصغر وداكشي، تبقى غير دالع النهار كله وانت دالع في البحر، خصوصا في الصيف، دالع انت تلعب كورة، انت تتعوم، انت تتزلوق. المهم هذاك النهار كان واحد الدري ولد الحومه كابر معايا، وقول المراد انا وياه بحال خاي، اسمه محمد، اسمه محمد ولد امي ربيعه، اسمه محمد خويا، اسمه محمد. المهم على محل بقينا تنعومو انا وياه وشويطين. هذاك اسمه محمد ديما تيقلب لك شي لعيبة فين يديرها لك، اما تصيد ولا طرا، وعفيريت كان عفيريت عفريت، وتيدير المشاكل بزاف وتيدابز بزاف. المهم على محل هذاك النهار بديت تنعوم انا واسمه محمد ولد امي ربيعه. المهم تنعوم انا وياه بشخ بشخ بشخ، تنعوم انا وياه منين قطعنا من la plage. اللي تيعرف البحر ديال سلا راه تيعرفو، كاين la plage، من la plage تمشي للمول الكبير، ولا درتي على اليسار تتمشي للمول الصغير، ومن تما تتهبط الواد بوركراك. المهم حنايا بقينا غاديين تما، قال لي نمشيو للمول الكبير جهة الحجر. انا ما في باليش، يسحبني انا المول الكبير بحال la plage، انا باقي صغير ديك الساعه، يعني تتحط رجليك كاينه الرمله. هادشي اللي قلت انا، هو الشويطين نقول راه عارف راه ما كاين لا رملة لا والو، كاينه بوم، كاينه الغرقي فوندو. المهم بقينا ندير انا وياه بشخ بشخ، تندرع انايا وصغيور ويديداتي صغيورين. هو طلع، وصلنا للمول الكبير، هو طلع فوق الحجرة، تقرب شوية وعيط لي، قال لي: هشام، عرفتي شنو؟ قلت لي: شنو؟ قال لي: راه ما تقدرش تحط رجليك. قال لي: راه ما تقدرش تحط رجليك، راه ما كايناش الرمله. وبقى تيضحك مسخوط شويطين. قلت لكم شويطين وهي هذيك. وانا بقوة الخلعه، دابا انا راه تنعرف نعوم، وعمت وصلت حتى تما، تقربت نوصل. هو دابا هذاك le fait باش قال لي هذيك الهضرة تخلعت، ومنين تخلعت بديت تنبقبق، هزيت يدي الفوق بديت تنبقبق، وجاب الله كانوا واحد جوج دراري كبار. تصور باقي انا عاقل على هذاك المنظر لدابا. تراك بعض الخطرات شي حوايج في صغرك تتبقى عاقل عليهم، عاقل عليه لدابا انا هذاك المنظر. هما يتلاحوا دوك جوج دراري كبار، تلاحوا وجبدوني مساكن. ومن هذاك النهار مبقيتش نمشي نعوم في la plage، وليت نمشي نعوم في المول الكبير اللي كنت غادي نغرق فيه. المهم اخوتي، نتمنى هاد القصة الطريفة الظريفة تكون عجباتكم وضحكاتكم شي شويه، وما تبقاش تهزوا الهم، فهمتيني؟ واخا يقول لك مثلا شي واحد شي هضره تعكراك ولا شي حاجه، it's okay، just let it go، كما تيقولوا بالله، let it go، خليها تسبح، فو سبح بحالك. و please share and subscribe، اشتركوا في القناة وباش الفائدة تعم. نتمنى لكم نهار زوين خوتي وخواتاتي. كان معاكم خوكم هشام، تشاو، peace، love.